السلام عليكم البنات خواتاتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيات حنوناتي. اليوم جيتكم بواحد الموضوع بوكو بلوس، كيفاش نقولوا، نشرح لكم يعني ماهوش فيديو تاع تصوير كاش حاجه ولا فوالا. دونك جيتكم باش نفهمكم طريقه التصوير وكيفاش باش تبعتوا لي فيديو نتاعكم تاع البيع والشراء. يعني اللي عندها حاجه حبت تبيعها كيفاش تتواصل معايا، كيفاش تصور، كيفاش هذيك الحاجه تعمل لها. دونك نبداو على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هاوليك. دونك اللي عندها حاجه حبت تبيعها، مثلا عندك حوايج، عندك اي شيء بين قوسين البنات، ماشي غير الحوايج، راكم كامل تبعتوا لي حوايج تصديره وكامل ماشي مشكل، من عيوني كما قال لك الواحد، يا با بروبليم، نشد عليكم كلش. دونك فوالا، سمحوا لي برك كان فيه انقطاع، على بالكم الدراري كيفاش. المهم قلت لكم اللي عندها اي حاجه حبت تبيعها البنات، ما من القش، من القش تاع الدار، في الالكتروميناجي، عندك ماشينات خياطه راني يحوسوا عليهم بزاف البنات، عندك دي زارتيكل تاع بيبي وليدك كبر عليهم وما عرفتيش تسحقيهم، دي زارتيكل جدد شريتيهم وندمتي عليهم. اي حاجه ماشي غير الحوايج البنات، ما تبازيوليش غير الحوايج، ربي يحفظكم. المهم مام الحوايج نشدهم عليكم، يا با بروبليم، اي شيء حبيتو تبيعوه. هذه كانت بين قوسين باش نشرح لكم نفهمكم، باش ما تقولوش راهي تحوس تبيع غير، يعني تبيع لنا قالت لنا غير الحوايج. المهم هذه حاجه. النقطه الثانيه، النقطة الثانية حبيت نوضحها. بزاف البنات راهم دايرين في بالهم باللي انا راني نبيع ونشري، يعني انا راني ناخذ في الفايدة، ولا انا راني ناخذ في الدراهم، ولا انا راني ناخذ ربح مع البنات. هذه نقطة مهمة بزاف، حبيت نشرحها لكم. بزاف البنات قساوني عليها، حبيت نشرحها لكم. انا ما عندي حتى فايدة معاكم البنات، انا عندي الفايده الوحيده اللي عندي معاكم انكم يعني يكون مشاهدات في القناه ديالي، هذا ما كان. والفايده الوحيده اللي عندي معاكم هي دعاوي الخير. حبيت نعاونكم، حبيت كنت حابه موضوع هكذا باش ندير، باسكو ما نقدرش على بالكم نخرج دايما نصور في الزنقه. راني ام وراني زوجه كما راكم، يعني لا بلوبار منكم راكم عارفين الحكايه كيفاش. دونك ما نقدرش نخرج طول طون للزنقه، هذه هي. فكي نخرج البنات حنوناتي نواسيلكم نصور لكم برا، وكي نقعد في الدار قلت نحوس على شي موضوع. جا الموضوع هذا تاع البيع والشراء باغازار، ما خديته من عند حتى قناه. هذه نقطه ثالثه، ما خديته من عند حتى قناه، ما نقلته على حتى قناه. هذه وحده لحبيبه حبيبتي بليتو، معليش نزيد نشرح لكم. هذه وحده حبيبتي كان عندها حوايج هي ثاني كون باغازار تاع التصديره، قالت لي عندي بزاف امور حبيت نبيعهم راهم غير قاعدين هكذاك في الخزانه وما عرفتش كيفاش نبيع ونشري. بقات الفكره في راسي وبقيت نخمم كيفاش ندير وما قلت وعلاش لا. وشتو اقترحت عليكم الفكره هذه بليزيور فوا، البنات اللي راهم متبعيني من الاول اقترحت عليكم بليزيور فوا ولقات يعني استحسان يعني وعجبتكم وكامل، فبدينا فيها على بركه الله. هذه هي. دونك قلت لكم انا ما عندي حتى فايده البنات، ولا تقولوا زعما نتوما كي راكم تبيعوا انا عندي فايده معاكم ولا ندي زياده معاكم. جوتو لا بروف يعني، والدليل هو اني نحط مباشره الرقم تاع الطفله اللي تبيع. هكذا اللي عندها حاجه لارتيكل كل وحده اللي نحط رقم التليفون ديالها، يعني انا مانيش وسيطه في الوسط ولا حتى حاجه. يعني انت عجباتك حاجه في الفيديو حبيتي تشريها، تعيطي مباشره للمولات تشي وتتفاهمي معها وتروحي لعندها وتشري من عندها. انا ما ناخذ لا فايده ولا حاجه. فايده تاعي الكبيره هي كي تكونوا راضيين، فايده تاعي الكبيره هي كي كما نقولوا تسترزقوا على رواحتكم. الفايده تاعي الكبيره هي كي كما نقولوا نبقاو خواتات وحبابات ان شاء الله. والفايده تاعي الكبيره فيهم كامل، سمحوا لي على صوت الدراري، الفايده الكبيره كامل اللي عندي هي ما تنساونيش بدعاوي الخير. ادعوا لي بالجنه مسحق حتى حاجه من امور الدنيا. قالوا لي خديجه انت طماعه بزاف، الجنه مره واحده. نحب هذا واش نحب. تدعوا لي برك بالخير في الدارين ان شاء الله معاكم كامل ان شاء الله. يكون مجلسنا في الجنه ان شاء الله يا البنات. هذا هو، باسكو كل حاجه كل ما على التراب مصيره يرجع تراب. ما نسحق حتى حاجه من هذه الدنيا، هذا ما كان. ورضا الله ان شاء الله عز وجل. اللهم وفقنا الى ما تحبه وترضاه، احنا وكامل الحباب ان شاء الله. هكذا دونك نوليو البنات طريقه تاع التصوير تاعكم. عندي حاجه بزاف راهم يحطوا البنات في التعليقات، انا عندي ماشينه، انا عندي مطارح تاع الصوف، اذا كانوا ماركيتوهم انا عندي مطارح تاع الصوف حبيت نبيعهم، هاوليك النيميرو تاعي. ماشي هكذا البنات، ماشي هكذا. من فضلكم اللي عندها حاجه حبت تبيعها تحكم الحاجه ديالها،
تعمل لي فيديو. البنات ما نزيدش نقبل تصاور، سمحوا لي باسكو بزاف راهم يتعبوني في المونتاج، والله المستعان ربي داري بحوالي. معليش ما نقعدوش نحكي في هذا الموضوع. مانيش نقبل اتصاور. خدي التليفون ديالك كيما تعملي تصاور اعملي فيديو. التليفون اللي يصور يدير فيديو هكذا. التليفون ديالك حاجه مهمه بزاف. التليفون ديالك خديه بالعرض، يعني راقد افقي هكذا، اوريزونتال ماشي واقف فيرتيكال. خديه بالعرض، ماشي من عندي هذا القانون، من قانون اليوتيوب باش تخرج التصويره كامله، يعني على حساب مطابقه القانون تاع اليوتيوب، سينون تخرج صغيره والارتيكل تاعكم ما يبانش مليح والبنات ما يعجبهمش وما رايحش يتباع لكم. دونك انا نقول لكم هذا الشيء في مصلحتكم. خدي التليفون بالعرض، خدي دوك الحوايج ديالك نظفيهم تفحفحيهم الله صوريهم بالطبع وهضري كيفاش نهضر. دوك انا عندي هاد الازهار هادوما اون فاس حبيت نبيعهم. شوفوا مانيش حبيت نبيعهم ما والو، راني فاهمكم برك البنات. قال السلام عليكم البنات، لا السلام عليكم خواتاتي. فوالا عندي انايا هاد لو بوكي دو فلور حبيت نبيعو. معليش ما تضحكوش عليا. قال انا عندي هذا الروبا حبيت نبيعو، هذا القفطان هذا حبيت نبيعو. لا طاي ديالو 40-42، السومه ديالو 100,000. النيميرو التليفون اللي راهي انتريسي، النيميرو التليفون 05 55 55 55 55 مثلا هكذا 05 55 55 55 55. هذه يعني توضيح برك وهضروا مليح. واللي عندها كيتمان دو بريفيرونس تهضر في الكيت هكذا باش يخرج الصوت واضح، ما تهضريش مباشره في التليفون. الا عندك الكيت هذاك اللي يجي في الودنين اعزكم الله ديريه وهضري فهميه بالطبع هكذا وهضري الصوت واضح. ما تقولوليش نحشموا، ما راهمش يشوفوا فيكم. وكاين غير البنات رانا كامل حنا في حنا، ما كانش علاه تحشمي. ولا شتي روحك ما حبيتيش تبيني صوتك ولا حاجه يا با بروبليم، نحط لارتيكل نتاعي قدامي نصورو ونكتب. اكتبوا لي تماك، ما تكتبوليش ورقه وستيلو رحم والديكم ماهمش يبانوا النيميروات وهذوك الشيء كامل. سيو كيف ما حبيتي تكتبي في ورقه يا با بروبليم، اكتبي بان فوتر يكون خشين في النوار، اكتبي حاجه خشينه اللي تكون باينه باش ما نحسروش من بعد ولا نقول لك روحي عاودي من دار وجديد هذاك الفيديو نتاعك. اكتبي حاجه واضحه. هذه بالنسبه للبنات اللي ما يحبوش يديروا صوتهم. انا جو بريفير تهضروا تفهموا نتوما. باغ اكزومبل عندك ان كافتون ولا عندك اون روب انت تفهمي قال هذيك الخيط حر، هذوك العقيقشات حرين. انا وين على بالي لا خياطه ولا مشري، ما نقدرش نعرف باش نشرح لارتيكل تاعكم. كل وحده تشرح دوزانها. وقال فوالا داك الصباط لا بوانتور تاعو يلبس 37 38 وهاوليك السعر ديالو راني طالبه فيه. ما تقولوش نتوما عطوني السومه، اعطوا نتوما سومتكم. قال مثلا انا طالبه فيه 500,000 واللي تعيط لي نساعدها ما كاش مشكل، اللي يعجبها تعيط لي نديروا له سومه نتفاهموا عليه. اعطيو السومه تاعكم ضروري البنات. نيميرو التليفون حطوه لي في الفيديو، ما تبعتوهوليش الله يرحم لكم الوالدين. هذه هي البنات نورمالمون راني قلت كل حاجه، ان شاء الله تكونوا فهمتوني وان شاء الله. فوالا راني نستنى فيكم تبعتوا لي كي تكملي الفيديو تاعك ابعتيه لي في الميسنجر. بون الفيسبوك ديالي همسات خديجه باللغه الفرنسيه، اكتبي همسات خديجه تلقاو نفس التصويره اللي موجوده في اليوتيوب هذيك تاع اليد شايده ورده. اكتبوا لي ابعتوا لي مرحبا بكم كاملين. الحاجه اللي عندك لو كان عندك طوموبيل حبيتي تبيعيها، عندك دارك حبيتي تبيعيها، واش كاين ابعتوا ماشي غير الحوايج البنات. واش راح نرجعوها قناه غير تاع حوايج تصديره. مرحبا بكم على كل حال كامل حنوناتي، نحبكم بزاف. ما تنساوليش اللايكات لي فيديو، طلعوا لنا الفيديو شويه، طلعوا لنا القناه. الا مازال ما درتيش اشتراك سورتو ديري اشتراك، وسورتو فعلي الجرس. لازم تعبزي على داك الجرس باش يخرجوا لك شلطه منا وشلطه منا ضروري باش يلحقك لي فيديو وتلحقك الفيديو تاعك نحطها لك. حنوناتي اتهلاو في رواحتكم، نحبكم بزاف والسلام عليكم.